السلام عليكم. في هذه الحلقة سنتعرف على التسريب أو التسرب الكهربائي. كيف يحدث تسريب الكهربائي؟ ما هي أضراره التسريب الكهربائي وأين تتجلى خطورته على الأفراد والتوصيلات الكهربائية؟ وما هي طرق الوقاية والكشف عن التسريب الكهربائي؟ سنجيب على كل هذه التساؤلات لكن بعد هذا الفاصل القصير. مرحبا بكم مرة أخرى مشاهدي قناة الكهرباء إلكتريك. التسريب الكهربائي. لدينا في هذا التركيب تغذية أحادية الطور تتكون من الفاز والنودر. سنقوم بتركيب عداد كهربائي لقياس استهلاك الطاقة الكهربائية. هذا العداد الكهربائي يتصل بتركيب مصباح واحد عبر أسلاك توصيل توجد تحت الأرض. في الحالة العادية وقبل تشغيل المصباح نلاحظ أن العداد لا يحسب أي مقدار من الطاقة. عندما نقوم بتشغيل المصباح يقوم العداد بحساب الاستهلاك العادي الذي يستعمله المصباح المضيء. عندما نقوم بإطفاء المصباح يتوقف العداد عن حساب الاستهلاك الطاقي. الآن سنقوم بتعرية سلك الفاز الذي يوجد تحت الأرض. نلاحظ هنا أن العداد الكهربائي يحسب قيمة معينة من الاستهلاك رغم أن المصباح غير مشغل وغير مضيء. وعندما تكون الأرض مبللة أو رطبة ترتفع قيمة الاستهلاك التي يحسبها العداد رغم أننا لم نقم بتشغيل المصباح. والسبب في ذلك هو أن الكهرباء تتسرب عبر الجزء الغير معزول للإسلاك وتضيع في الأرض لأن الأرض تعتبر مقاومة أيضا للكهرباء. يتم تسريب الكهرباء لأن نقطة التسريب تتكون من جهد منخفض VB. ويعني ذلك أن هنالك فرق للجهد بينها وبين النقطة V التي تتواجد عند مخرج التغذية في العداد الكهربائي. سنفترض أن فرق الجهد بين نقطة الجهد المرتفع V ونقطة التسريب VB هو 220 ناقص 100 تساوي 120 فولت. الجهد الذي يصل إلى المصباح أصبح 120 فولت وهو ما يعني أنه عند تشغيل المصباح نلاحظ أن إضاءته ستنخفض عن إضاءته العادية. بالإضافة إلى أن المصباح سيتلف بسرعة وقبل عمره الافتراضي. الفرق في الجهد الذي سيشغل المصباح هو 120 ناقص 0 يساوي 120 فولت فقط. هنالك ضرر أيضا للتسريب الكهربائي وهو أن مقدار الشدة الكهربائية التي تتسرب للأرض غالبا ما تكون كبيرة جدا وتفوق قدرة السلك على تحمله. مما يؤدي ذلك إلى حرارة كبيرة في المقطع الموصل للتسرب وهو ما يعني ذوبان واحتراق السلك وانفصاله مع مرور الوقت. إذن التسريب الكهربائي يتسبب في احتساب استهلاك غير عقلاني للطاقة الكهربائي ويتسبب أيضا في إتلاف الأجهزة والتوصيلات الكهربائية. قد يحدث التسريب الكهربائي في أي مقطع موصل للكهرباء وغير معزول عن الأرض أو الحائط أو أي مكان رطب أو مبلل يشكل مقاومة كبيرة للكهرباء. كيف نكتشف التسرب الكهربائي؟ هنالك عدة طرق لاكتشاف التسريب الكهربائي وأبرزها مراقبة العداد في حال عدم تشغيل أو توصيل أي جهاز كهربائي. إذا كان العداد متوقف فإن التسريب الكهربائي غير موجود. أما إذا كان العداد يحسب قيمة استهلاك يمكن تحديدها فإن التسريب الكهربائي موجود. قد يحدث احتراق أيضا لعوازل السلك الذي يحدث فيه التسريب عند العداد أو بعبارة أدق سيحدث احتراق لعازل السلك الكهربائي عند مدخل توصيله. كيف أحدد مكان تسريب الكهرباء؟ توجد حاليا بعض المعدات الكهربائية التي تكتشف مناطق تسريب الكهرباء وتعتمد في أغلبها عن الكشف المغناطيسي أو الحراري للتسريب الكهربائي أو لقياس مقاومة الأسلاك التي تصبح كبيرة جدا عند التسريب الكهربائي، سنتحدث عنها لاحقا. ماذا أفعل لحماية التوصيلات والتركيبات الكهربائية من التسريب الكهربائي؟ يجب علينا دائما تمديد الأسلاك داخل قنوات التوزيع الكهربائية التي تعزل الأسلاك عن المحيط.
ويجب علينا أيضا التأكد من سلامة عوازل الأسلاك. بالنسبة لأجهزة الحماية الكهربائية كالقواطع التفاضلية والقواطع الفرعية، علينا دائما اختيار قيمة شدة التيار الكهربائي بعناية ودقة لتناسب شدة التيار التي يتحملها السلك الكهربائي، وليناسب شدة التيار التي تستهلكها الأجهزة التي نقوم بتوصيلها في القواطع الكهربائية. إلى هنا وصلنا إلى نهاية الحلقة، شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.